هذه الآية العظيمة أعظم آية في كتاب الله، لا تتكلم عن أحكام شرعية ولا مسائل فقهية، ولا تتكلم عن معاملات، ليس فيها ذكر أحد إلا العظيم سبحانه وتعالى. فلما كانت هذه الآية تتناول العظيم سبحانه وتعالى وحده لا شريك له، لا أحكام ولا معاملات ولا شيء من ذلك، وإنما ما يخص الحق سبحانه وتعالى، وليس هناك ما هو أعظم من الحق سبحانه وتعالى، كانت هذه الآية هي أعظم آية في كتاب الله تعالى. إذن السؤال: لماذا آية الكرسي هي أعظم آية في كتاب الله؟ الجواب: لأنها تتكلم عن العظيم سبحانه وتعالى، أفردت العظيم سبحانه وتعالى بالألوهية وبالربوبية وبالأسماء والصفات. فأعظم آية هي آية الكرسي. وأعظم سورة في القرآن الفاتحة، هي أعظم سورة في القرآن. ففرق بين أعظم آية وبين أعظم سورة. أضيفك شيئا مهما: كل ما جاء في القرآن الكريم سواء كان في آيات الكرسي أو في غيرها فهو مذكور ضمنا في سورة الفاتحة، فليس شيء في كتاب الله تعالى إلا هو مذكور في سورة الفاتحة. ولذلك سورة الفاتحة هي أعظم سورة في الكتاب الله رب العالمين. وأما أعظم آية فهي آية الكرسي.